وهذا قول أهل السنة والجماعة، وهو الذي جاءت به الأنبياء عليهم الصلاة والسلام جميعا، وهو الذي دل عليه القرآن العظيم ودلت عليه سنة الرسول صلى الله عليه وسلم المتواترة وأجمع عليه المسلمون الصحابة ومن بعدهم. ومن زعم أن الله في كل مكان فقد كفر، لأنه مكذب لله ورسوله ومكذب لجماعة المسلمين. فالواجب على كل من يعتقد هذا الاعتقاد أن يتوب إلى الله وأن يقلع من ذنبه العظيم وأن يؤمن بأن الله سبحانه في العلو فوق العرش فوق جميع الخلق جل وعلا. القول بأن الله في كل مكان كفر، هذه مسألة عظيمة مهمة، وذلك أن الله سبحانه وتعالى وصف نفسه بأنه العلي وأنه الأعلى وأنه القاهر فوق عباده وأن الأمور تتنزل من عنده وتعرج إليه وأنه في السماء، وكل هذا يدل على علوه جل وعلا وأنه فوق كل شيء. فأما قوله تعالى وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، فالمراد بذلك الألوهية لا ذات الرب عز وجل. فأما قوله تعالى وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله، فالمراد بذلك أن ألوهيته ثابتة في السماء وفي الأرض، فهو كقول القائل فلان أمير في المدينة وفي مكة، مع أنه في إحداهما وليس فيهما جميعا، وإنما إمرته ثابتة في المدينة وفي مكة. فالله تعالى إله من في السماء وإله من في الأرض. الذين يقولون إن الله في كل مكان، هؤلاء يقال لهم الحلولية وهم كفار، لأن الله جل وعلا أخبرنا أنه في السماء. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ ولما جاء رجل إلى الرسول صلى الله عليه وسلم بجارية يريد أن يعتقها عن نذر نذره، قال النبي صلى الله عليه وسلم للجارية أين الله؟ قالت في السماء، قال أعتقها فإنها مؤمنة.